وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. أرجو أنها أفادتكم. فنحن معكم في هذه القناة. إن كانت لديكم اقتراحات اقترحوها لنا في التعليقات. وأيضا إذا أردتم أن نصمم لكم مباني أو فلل أو سكنات أو كل ما يتعلق بالهندسة والديكورات، اتصلوا بنا على الأرقام أو صفحة الفيسبوك أو الإيميل. الظاهرة أمامكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.